Yo، السلام عليكم ورحمة الله، معاكم شيشح ورجعت لكم بفيديو جديد. اول حاجة ما تنسوش ال like، توصلوا الفيديو ذا 5 لايكات وتشتركوا في القناة. خلونا نوصل للقناة 400 مشترك في اقرب وقت. وكما قرأتوا في العنوان باش نجدوا clan فما team، خلوكم مع الفيديو. وهذا clan فما team كيف ما تشوفوا طاح ال level 3، كان في level 5. من اللي حطيته تلقائي دخلوا برشا عباد من العالمية وكل شيء. كيف ما تشوفوا طايح طول ال clan المدة هذه، طايح طول. خلونا الساعة ننظموا كل شيء، نحطوه اعتمادي. هنا هاك نحطوه تلقائي، يقعدوا يجون عباد من العالمية نهار يلعبوا 10. لا، نحطوا ال level من level 40 وانت طالع. وكيف ما تشوفوا هذاك الشعار ثم مريقل. تو نعملوا الاشعار نكتبوا فيه welcome to clan فما team. خلونا نكتبوه ونرجعوا. وكيف ما تشوفوا هيك كملنا الوجهة الاولى. خلونا نتعدوا نبدلوا اللوجو نتاع ال clan، نحو لوجو الاسد واللي هو تاع level 1 ونحطوا لوجو النار. نشوفوا هنا ما عندناش اطار، نخرجوا ونبدو في تنظيم ال clan. خلينا نخرجوا العباد مش مغيرين اساميهم. وهيك قعد لنا اخر واحد نعملوا له طرد. وكيف ما تشوفوا قعدوا كان جماعة الفما team، واللي هما فما شراب، فما كلاخانز، فما حشيش، فما اكستا، فما ملك ال MP 40. حاصيلو كيف ما تشوفوا زعماء وقائد بناء معناها لهم برشا محلوش. لهذا خممت في حاجة باش نعمل فعالية كي يوصل ال clan في 10 أعضاء مغيرين أساميهم، باش نعمل فعالية على زوز أشخاص باش يكونوا زعماء في ال clan، وعلى شخص باش يكون قائد بالنائب في ال clan. وياب شروط ال clan هي تبدل اسمك وتنضبط وتلعب مع الأعضاء الكل، وذاك هي الشروط، مثلا ما حط شرط اخر زايد. و peace، خليكم مع بقية فيديوهات اليوتيوب الاخرى.